صباح النشاط، صباح الحيويه، صباح الخدمه. let's go بشعارها الواضح يزي من النوم، تعطيكم احسن طريقه تقوموا بها الصباح من غير تنرفيز وتعكنين واعصاب مشدودة وجو مكهرب. اول ما ننصحكم الايجابية في التفكير، اول حاجة التفاؤل زاده، وحتى كان مش عوادك تبتسم مع الصباح اليوم، حاول تبتسم ما يسالش، ابتسم، زيد زيد، اقعد هكاك، زيد اقعد، امشي ابتسم ابتسم سيريز. فيقوا بينا.